رمضان كريم. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنونا عنكم، كيف صحتكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جايينكم بفيديو جديد. اليوم بدنا نعمل لحمة بالصينية. هون حبايب قلبي عندي كيلو سفان، وهون عندي كيلو لحمة، وهون فرمت كيلو بصل. هون عندي بدي ساوي شيخ المحشي قورتهم، انا منزلت لكم اياها على القناة، يعني ما قورته قدامكم، فيكم بركة يعني بتعرفوا تقوروا كل شيء، بس مشان الصبايا الصغار هون قورته منزلته انا على قناتي. وهون عندي لحمة، وهون لشيخ المحشي، وهون عندي بقدونس. وهي التسويكة عاملتها نعناع وثوم وملح. هون هدول لشيخ المحشي بدي احطهم مشان يربوا ملح وثوم حبايب قلبي. وهون هلا فرجيكم كيف بدي احمص اللحمة والبقدونس. تعالوا معي لهون. هون بنحط البصل مشان اللحمة بالصينيه. في عالم بيقولوا انه لحمه من الدم بالصينيه، نحن بنقول لحمه بالصينيه حبايب قلبي. وهون بدي اخلط اللحمة مع السفال. وهون حبايب قلبي بدي احط فلفل اسود، وهون ملح حسب ذوقكم، حسب الرغبة، حسب ما بتحبوا ملح. هون لقيتهم اقلاب. وهون حبايب قلبي انا ايدي نضاف ومغسلتهم. بدنا نخلص البصلات مع اللحمة مشان نمدهم بالصينية. هاي نحن بنقلها لحمة بالصينية. في عالم بيقولوا مدة، ما بعرف هيك بسمع من أهل حمص بيقولوا مدة بالصينية، نحن بنقول لحمة بالصينية. وهون حبايب قلبي خلطنا البصلات عركناهم مع بعضهم، هلا رح نمدها بالصينية. حبايب قلبي هون حبايب قلبي مديتهم بالصينية. رح هلا نعمل لهم الرسمة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمل لها هيك على الطرف، نعمل لها رسمة كل مين على ذوقه، كيف ما بدكم بتصير، كل مين بيشتغل على ذوقه، هذا كله ذوق. نعمل لها إشارة زائد بالنص. وهي لحمتنا خلصت حبايب قلبي، عملنا تنتين. هون. حبايب قلبي عنا هون زيت نباتي مشان نحمس اللحمة لشيخ المحشي، مشان نحمس اللحمة. هون حطيت شوية سفان وشوية لحمة، هيك حبيت أنا خلطها بشوية سفان. هون عنا رشة ملح، هون رشة فلفل أسود، هون بنحرك. هون عندي بقدونس، تطلع نكهة البقدونس مع اللحمة طيبة كتير. في ناس تحط حبة رز، لوز، ما عندي، مشيناها هالمرة. بحط له أنا صنوبر، أحيانا لوز مكسر، أحيانا جوز، بتكون موجود. اليوم ما عندي. وهلا حبايب قلبي بس تبرد اللحمة نحشي الكوسايات شيخ المحشي، بس لا يبردوا سخنان. هون رح نحشي كوسايات قبل ما نقليهم. حبايب قلبي، إذا حشينا الكوسايات قبل ما نقلي، يعني إذا حشيناها اللحمة قبل ما نقلي الكوسة أسهل. في ناس أول بتقليهم وبعدين بتحشي اللحمة، لا هيك هيك أسهل. هون بدنا نحط له، نسده لب الكوساية مشان إذا قليناهم ما تنزل اللحمة منه. وهون حبايب قلبي عندي طحينة أو طحينية، أنا هي بالكيلو جايبتها مو بعلبة، من نفس معملها جبتها. بسم الله الرحمن الرحيم. هون بدنا نشن طحينة أو طحينية. هون عصرة ليمونة حامضة. هون عندي التسويكة تبعيت النعناع والثوم. هون ما بدي احط ملح لأن هي فيها ملح، فيها ملح وثوم. هاي مشان شيخ المحشي. حبايب قلبي قلنا للقلي، رح نقليهم لون ذهبي. وهلا بنرجع لكم. هون حبايب قلبي صبايا قليناهم ونصفهم بالطنجرة، وبعدين بنحط لهم طحينية. وهون حبايب قلبي بدي شن الطحينة لشو؟ للحمة بالصينية. هلا اللحمة بالصينية عم نشويها بالفرن. وهي حامض، وهون بنحط لها ملح حسب الرغبة، اللحمة لأن فيها ملح ما رح نكتر. هون حبايب قلبي حطينا المحشيات على الغاز ورح نحط لها طحينية. وهون ليغلوا نرجع لكم. هاي من الفرن وحطينا لها الطحينية، وعندي شوية بطاطا حطيت لها اياهم. هون هي استوت الثانية، وهلا رح احط لها الطحينية ورجعها على الفرن. وهون حبايب قلبي خلصنا أكلنا، أكلاتنا اللحمة بالصينية، شيخ المحشي. حاولوا تعشوا معانا حبايب قلبي، ولسه ما كملنا السفر المزبوط، السفرة على الطاولة، بس هدول عم صور لكم ما عم بساويناهم. تفضلوا حاولوا، أنا زعلانة كتير كتير منكم. وين اللايكات؟ وين الدعم؟ عم صور لكم وبتعب. لا تنسوني من like و subscribe والاشتراك. رمضان كريم، كل سنة وانتم سالمين يا رب، تضلوا بخير.